شاء الله نتمنى من الله عز وجل يجيب النصر للشعب الفلسطيني، ان رب العالمين يرحم الشهداء، يفك كيد الاسرى ويشفي الجرحى. وان شاء الله انه كل سنة بيجي على الشعب الفلسطيني باحسن حال، لانه انت بتعرف الظروف كيف مدينة نابلس في حزن وفي هيك، مش زي كل سنة عشان في عندنا شهداء، ما صرناش يعني اكثر من شهر فارقين 11 شهيد بنابلس. ان شاء الله انه ربنا بعيد على الامة الاسلامية وعلينا بشكل عام بالصحة والسلامة، وهن اسرانا مروحين من سجون الاحتلال، وان شاء الله رب العالمين برحم جميع شهدائنا، وكل عام وانتم بخير. اجواء رمضان بنابلس يعني بتعرف الشباب تتجمع باب الساحة بالحارات، السوق الشرقي، السوق باب الساحة، بينزلوا بكزدروا قبل الافطار بساعة زمان، والناس هيك بتعيش الاجواء بنابلس غير، بتختلف عن بقية الضفة. بتنزل الناس تشتري حلويات، بيشتروا تمر، خروب، ليمون، والاجواء كلها عندنا بشكل عام بتجنن يعني بنابلس. رمضان كريم علينا وعلى أمة محمد وعلى نابلس يا رب، الله يجيبه علينا بالخير، يرحم كل الشهداء اللي استفقدناهم برمضان، ان شاء الله رب العالمين. رمضان كريم علينا وعليكم جميعا يا رب. كيف اجواء رمضان شايفها؟ بتجنن، هاي الناس بتشتري اغراض وبتمول وبتظبط حالها وبتستعد لرمضان ان شاء الله في قلب واسع وامور تمام ان شاء الله يا رب. احنا رسالتنا لأمهات الشهداء نعاد عليهم رمضان بالصحة وبالعافية، نقول لهم كل عام وانتم بألف خير. هو الحزن عندنا كبير، بس يعني لازم نعطي فرحة أكبر من هيك. احنا واضحة رسالتنا. أجواء نابلس مع رمضان من أحلى الأجواء بالمدن الفلسطينية، وخاصة مدينة نابلس وخاصة البلد القديمة. إن شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة وعلى أمة محمد. كل عام وانتم بخير والأمة الإسلامية بألف خير. إن شاء الله رمضان الجاي بكونوا الأسرة كلهم بيناتنا، والبلاد تحررت كلها إن شاء الله. كل عام والشعب الفلسطيني بخير، والله يعيده علينا بالخير والبركة. وهذا رمضان يا عمي صعب، فقدنا ناس كثير واحباب كثير واصحاب كثير. الله يا رب يصبر امياتهم ويفك اسر الاسرى يا رب. رمضان كريم وكل عام وانتم بخير، والله يعيده علينا وعلى امة محمد ان شاء الله بالخير واليمن والبركات، وان شاء الله ربنا يرحم الشهداء، والله يصبر اللي بدنا يقعد على المائدة من غير يكون فاقدين عز ناس عليهم. رمضان كريم، كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير يا اهل نابلس، انعاد علينا بالصحة والسلامة، وكل عام وانتم بخير يا شعب فلسطين. الله يرحم الشهداء والله يفك الاسرى ويشفي الجرحى يا رب.